سلام البنات، واش راكم زينات؟ واش راكم حبيباتي؟ ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم بخير. قبل ما نبداو نصلوا ونسلموا على رسولنا وحبيبنا وشفيعنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. البنات، هذا الفيديو هذا صورته لكم بالجمعه، mais لها غالب كنا ب la grippe، donc قلت يعني نمونطيه لكم اليوم الحد ان شاء الله. برك برك يلحق يا البنات. هاد الايامات البنات راهي la grippe دايرة حاله، donc كنا بالجمعه، قلت لكم يعني ما درتش طعام، درت هاد la pâte feuilletée، vraiment تخرج روعه يا البنات، مقرمشه. واش نقول لكم البنات، روعه. درت une soupe، درت une salade، درت هكذا un cake لقهوه العصر. كيك هذا بزاف بزاف هايل وبزاف خفيف يا البنات. هنايا مع الصباح يا البنات صراحة درت tisane، وليدي كان مغلوق، تعرفوا شنو مغلوق؟ مغلوق. درت له هنايا البيض بالثوم والعسل، عطيتهم له هكذاك، قلت له كلهم à jeun مع فنجان ديال tisane. شوفوا البنات، تلقى عليها هذا البيض والثوم. صراحة زمان كنا نديروه ولا تشفاو، كنا صغار هكا كانوا يديروه لنا مالينا، surtout هكذا وقت البرد et tout مع الصباح. كيما شرب الدواء وكلش ما دار له والو يا البنات. انا كنت تشوفوا يعني ال tisane تاني درت لها تاني العسل. المهم قلت لكم هو كلا هذا البيض هذا وشرب هذيك ال tisane مع الصباح à jeun، vraiment لقى عليها وفطن. من بعد قلت نوجد يعني مملحات وندير une soupe و salade، حاجة خفيفه، surtout يعني la soupe سخونة مع هاد la grippe والبرد. قلت ندير la pâte feuilletée، مملحات ب la pâte feuilletée، حاجة سهله. 4 كيسان ديال الفرينة كنت غربلتهم، رشه تاع الملح، وربع كاس ديال الزيت، زيت نباتي البنات. دخلت قبل هذاك الزيت كامل، بسستها كما راكم تشوفوا، وبديت نلم العجينة ديالي بالماء. انا هنا درت الماء تاع العين، كان بارد الحال، donc على بها درت من العين. Mais في الصيف البنات انا نلمها بالماء من فريجيدير يكون بارد مليح. هنا كما شفتوا يعني بديت نلم فيها، خدات لي هكذا واحد الكاس تاع الماء. هي على حساب الفرينة البنات، لازم تكون العجينة تاعكم طرية، ما تكونش يعني يابسة بزاف. انا كما شفتوا البنات يعني عجنتها ودلكتها، دلكتها شوية هكذا واحد 7 دقائق وخليتها تريح بين 10 حتى ل20 دقيقه. انا هنايا قلت في هذاك يعني الوقت اللي تريح لي هذيك العجينه، كان عندي شوية خيار، حبيبه فلفل، هاي البنات رايحة نرقدهم. هنا كما شفتوا درت سنينات ديال الثوم، جبت هاد البلارات البنات ديال نيسكافي، نغسلهم وليت نحط فيهم البنات الماكله، نديرهم في congélateur، ندير فيهم بزاف حاجات. صراحة بزاف بزاف pratique هاد البلارات ديال نيسكافي، يعني deux en un. المهم البنات هاد البلارات تاني بعد ما غسلتهم كنت عقمتهم في الماء سخونة قبل يعني ما نحط فيهم هاد الخضره. هذيك البلاره ال deuxième تاع الخيار كان قعد لي l'espace، قلت نزيد لها يعني الخضره. الخضرة واش درت البنات؟ درت الخيار، درت البسباس، درت تاني الجزر ولا زروديه، درت شيفلور، ودرت سنينات توم، وهنايا فلفل حار. ما كثرتش فلفل حارة، انا كان عندي هاد الطويل هذا، donc قطعته برك البنات وبديت ندكهم داخل هذوك البلارات مع سنينات ديال الثوم. انا صراحة هاد الطريقة ديما نستعملها ونديرها. هنايا خديت 5 كيسان تاع الماء، كنت غليته من قبل وخليته برد تماما. وهذا القزبر حب البنات، تقدروا ديروا كرافس، ديروا واش حبيتوا لداخل. انا نموت عليه بالقزبر والرند. هنا ما كانش عندي القزبر حب، بعثت وليدي جاب لي، هاي ليك وزدت هنا. كيما راكم تشوفوا راني ندخل في الرند البنات، ما بانوش مليح في la vidéo. من بعد بديت نوجد المحلول. قلت لكم هنا 5 كيسان تاع الماء اللي كنت غليتهم من قبل وخليتهم بردوا تماما، زدت لهم 5 مغارف ديال كبار تاع الملح، وزدت لهم 2 مغارف كبار تاع السكر. السكر هنا باش يعني الخضرة تاعي تجيني فيها قرمشه. وهنا كما شفتوا البنات درت الكركم، هنا اختياري البنات، انا برك باش يعطيني اللون هذاك تاع برا. وزدت تاني معاها 2 ملاعق كبيرة تاع الخل، ما كثرتش الخل هكذا باش الخضرة تاعي ما تهرسليش، يعني تطيب على مهلها وعلى قانيها. donc وتاني باش الخضرة تاعي تكون فيها يعني هذيك القرمشه. شفتوا كي نشرو هذوك المخللات تلقاو فيهم هذيك القرمشه. هاي لك البنات، قلت لكم 5 كيسان ماء، 5 ملاعق كبيرة تاع الملح، 2 ملاعق كبيرة تاع السكر، و2 ملاعق كبيرة تاع الخل، وشوية تاع الكركم. البنات انا ما كانش عندي القارص، ما يكون عندي القارص ندير تاني يا عصير الليمون ولا نحط شرائح تاع الليمون. كنت خايفة يعني هذاك الماء ما يكفينيش، mais الحمد لله كفاني سوا سوا يا البنات. كيما شفتوا هذاك ال bol فارغ c'est bon، يعني جات juste. انا غلفتهم يعني درت لهم الفيلم هكذا، من بعد ندير لهم الغلاق تاعهم. راح نديرهم في البلاكار، يعني bien sûr ما تكونش بلاصة فيها رطوبة ولا يشدوا لي هكذا بين سمانه 10 ايام ويطيبوا لي. من بعد الداخل ولا من الفوق في الوجه تاعهم راح ندير لهم الزيت يا البنات. انا ديما نوجدهم هكذاك لرمضان، ان كان يعني الخضرة ولا الزيت. هنايا بعد ما وجدت هذاك المخلل، رحت للعجينه تاعي. هاي ليك هايلة يا البنات، الطريه روعه. راح نعاون روحي بالفرينه. الصراحة البنات اسهل pâte feuilletée تقدروا تجربوها. زمان كنا نديرو هكذا طبق وزيد وطبق وزيد، mais دوك وليت هذه هي المعتمدة عندي ديما كما قلت لكم، نعتمدها هاد الطريقة، وصراحة تخرج ناجحة. راح تشوفوها يعني المملحات كيفاش يخرجوا ما شاء الله، يقرمشوا تاني ويجوا عاليين، يعني يديروا بها بزاف حاجات. صراحة البنات كنت حابة ندير لهم في الاول كوكا يعني خبزه، ومن بعد راجلي قال لي لا ديرينا حبيبات. donc من بعد يعني روليتهم كيما شفتوا في الاول. هنا جبت 250 غرام تاع المارغرين تاع ال feuilletage، ربيتها هكذا في الرقيق البنات. نسي يعني ندير كامل الجوانب هكذا، ما يقعد لي حتى vide فوق العجينة، كامل نغلفوه بالمارغرين. هاي لك، ونبدا نروليها كيما راكم تشوفوا البنات. هنايا دنيت التليفون هكذا باش يبان لكم كما راكم تشوفوا البنات. نحاول نغلق مليح هذوك الاطراف هاهي، من بعد نقلبها حتى هذوك الجوانب هكذا باش تبقى لي يعني المارغرين من الداخل. هاي ليك يعني طريقه تاعها بزاف سهلة. هنا نعاون شوية بالحلال، نسي نعرض هكذا الحربوش ديالي ونطبقو على 4. هنا كما راكم تشوفوا البنات، هاي لك حاجة سهلة البنات. ونغلقها تاني مليح مليح، نحاول يعني نديرها متساوية. شوفوا كيفاش راهي البنات من الاول. صراحة البنات انا في الصيف يعني كل ما نروليها ندخلها الفريجيدير، mais هادي لا درك راه بارد الحال، درتها مباشرة. هنا نعاود نحلها بعد ما طبقتها كيما شفتوا على 4، نعاون toujours بالفرينه. هاي لك شوفوا، ونحلها مليح مليح، نحلها رقيق. هنا كيما راكم تشوفوا البنات، وين يكونوا هكذا لهوا نحاول نثقبهم بال cure-dent كيما بانت لكم، نخرج لهم كامل هذيك الهوا. العجينة كي تكون ناجحة اللي تخرج لكم هكذاك، تشوفوا هكذا جوغ بنبونات ولا شيبا واش تقولوا لهم. نفضتها هنا من الفرينة البنات وطبقتها على 3 كيما شفتوا. هاي ليك نسقم مليح هذاك المستطيل تاعي ونعاود نطبقها على 2 و c'est bon la pâte feuilletée تاعي راهي واجدة. هاي ليك سقمتها كامل في الاطراف، عاونت شوية بالحله وقسمتها على 2. وشوفوا داك ال feuilletage يا البنات، شوفوا دوك الطبقات من اروع les pâtes feuilletées البنات. انا قسمتها على 2، راح ندير اليوم غير نص، وان شاء الله المرة الجاية راح ندير الجزء الثاني. ما كاش اسهل من هاد العجينة يا البنات. درتها في ال frigidaire le temps اللي نوجد la farce. هنا كيما شفتوا يعني رحيت البصل، تقدروا تقطعوه البنات يعني رقيق ولا، انا وليدي ما يحبش donc رحيته في ال hachoir. قليت شوية هذاك البصل مع شوية تاع الزيت، ما درت له لا ملح لا والو. بعد كيما شفتوا حطيت طوماطيش تاني رحيتها، كيف قليتها، خليتها تتقلى مليح مليح حتى يعني شربت لي هذاك الماء باش درت لها الملح والفلفل الكحل، ودرت لها شوية تاع العكري. ما حبيتش ندير لها طوماطيش تاع باطا البنات باش ما تجينيش حامضه، قلت لكم رانا مرض donc حبينا حاجة خفيفة. وليت لهذيك العجينة هاي ليك، درت غير نص البنات كما قلت لكم، رشيت فرينه وحليتها، نحلها رقيقه يا البنات. هاي ليك البنات نحلها يعني على شكل مربع، وهنايا جبت هذا ال pinceau نفضها كامل من الفرينة قبل ما نروليها. جبت هذيك la farce هايلك بعد ما بردت، رايحة نزيد لها بطاطا تاع thon à tomate. على بيها كما قلت لكم ما حبيتش حاجة، ما حبيتهاش تكون بزاف acide، donc كنت على بالي راح ندير لها thon à tomate وراح ندير لها الفرomاج من الداخل. يعني la farce تقدروا ديروا واش حبيتوا البنات، تقدروا ديروا دجاج، ديروا لها يعني غير الفرomاج ثاني تخرج روعه. نحط هنايا la farce بالملعقه. كان جاني وليدي هنا من اللور قال لي زيدي لها fromage blanc، كنت راح ندير لها غير fromage râpé. كان عندي هذاك تاع نابولي اللي شفتوه معايا في القضيان. هنا جبت جبن مثلثات وبديت نقطع لها هايلك. الصراحة البنات عجبتهم وكلاوها، وقالوا لي عاوديها لنا، قلت لهم الا عجيني في ال congélateur ان شاء الله نعاودها لكم. هنا زدت لها ثاني هذاك fromage râpé. يعني هادو كامل البنات القضية نتاعي الاخير هاي ليك. وهنا جبت حبه تاع بيض اللي كنت رابيتها، ضربتها pardon بال pinceau، دهنتها، دهنت يعني هذاك الجانب هكذا باش نغلقها وما تتحلش. روليتها. هنا جبت السنيوه كنت درت لها papier cuisson. هاي ليك البنات، جاتني شوية طويلة على السنيوه، قطعت لها دوك الجوانب هامله. من بعد البنات هذوك الجوانب تعرفوا طيبتهم خرجوا روعه. نسقم مليح هذاك ال boudin تاعي ونعاود يعني نولي لهذيك العجينة ونكمل les boudins. يعني je préfère نخدم هكذا البنات خير ما نقطعها ونرولي هكذاك تاكل لي العجينة بزاف. mais هاد الطريقة لا سهلة. donc انا الصراحة العجينة و la farce جاتني سوا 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 سوا. هاي لك نفس الطريقة. درت هذيك la farce، درت الفرomاج، درت البيض في الطرف وغلقتها. هنا قطعت directement هذوك الاطراف ودرت ال boudin تاعي داخل السنيوه. ها هم نسقمهم. تقدروا تقطعوهم البنات قبل ما طيبوهم، انا لا يعني حتى طيبتهم باش قطعتهم. وهنا هذيك la partie الصغيرة شوفوا كيفاش درت لها البنات، هاي لك عمرتها ودرتهم هكذا صغار، تعرفوا خرجوا ربعه، جاوني ربعه. وندهنهم بالبيض البنات. هنا البيض كنت درت له قطرة هكذا تاع الخل ودهنتهم. الفوق راه سخون، يعني درتو سخون على 200 درجه. انا كيما راكم تشوفوا درت لهم شوية تاع الجلجلان دخلتهم يطيبوا. هذيك la soupe شوفوا البنات تخرج بنه تاع ال pois cassés، mais تخرج روعه. شوفوا انا ندير لها الخضرة البنات، درت البصل، الثوم، بطاطا، زروديه، ودرت لها البسباس، حبه تاع البسباس، الزيت وشوية تاع مارغرين، درت لها حبه تاع القرعة، نقليها شوية هذيك الخضرة. من بعد ندير pois cassés اللي كنت شمختو وغسلته من قبل. هنا les épices واش درت؟ ملح، فلفل كحل، شوية تاع الكركم، شوية تاع السكنجبير، درت تاني un cube تاع جامبو بذوق الدجاج. تقدروا ديروا morceau عظمه ولا واش كان عندكم، donc ولا ديروا لها غير هذيك ال cube تاع جامبو، صراحة تخرج بنينه عسل. من بعد قليت شوية، مرقتها بالماء سخون كما شفتوني، درت لها حشيش ومعدنوس. مالفا تاني ندير لها وريقه تاع الرند، هاد الخطرة ما درتلهاش. وشتو كيما طابت رحيتها هامليك. يعني هادوك المملحات كيفاش جاو البنات روعه. هاي ليك البنات راني نقطع فيهم. boudin الاولاني كي قطعته ما شفتش يعني التليفون ما كانش يصور. هاي ليك deuxième الحمد لله سلك فقت بلي التليفون ما كانش يصور. شوفوا كيفاش جاو، كيفاش تنفخوا روعه. هنا كيما سمعتوا البنات القرمشه، خليتكم بالعاني داك الصوت تشوفوا تسمعوا. المهم هاي ليك شوفوا من الداخل روعه. الحشو تقدروا ديروا واش حبيتوا. هادوك الاطراف البنات شوفوها مليك، عطيتهم لوليدي كلاهم. ها هم شوفوا البنات خرجت لي ما شاء الله كمية. قلت لكم نص العجينة راهي في الاول درتها في الفريجيدير، من بعد درتها في ال congélateur. وهنا هذيك la soupe ديال pois cassés روعه بنه عسل يا البنات، انا تعجبهم surtout كي ندير لها البسباس صراحة روعه، يحبها راجلي بزاف. هاي ليك تاني كنت وجدت une salade de riz اللي شبحتها بشوية تاع les cornichons، شوية تاع ال pâté، زيتون، وشوية تاع طوماطيش، درت لها من تحت شوية تاع salade verte. هاي ليك البنات la soupe. مرفه تاني ندير لهم la soupe بالعدس احمر بالكابويه، تاني تخرج روعه. كاش نهار البنات نشاركها معاكم ان شاء الله، نشري كابويه ونديرها معاكم. صراحة درت بها حاله في رمضان. وهنايا وجدت لهم un cake، كيك ساهل البنات، درتو غير بثلاث حبات بيض، رشه تاع الملح، كاس غير ربع تاع السكر، ضربتهم مليح مليح. من بعد زدت نص كاس تاع الزيت وزدت لها نص كاس تاع الحليب. بعد ما ضربت مليح درت هنا كاس تاع الفرينة، فرينه نغربلها من قبل البنات. درت تاني la vanille مغرف صغيرة، ودرت paquet تاع الخماره، الوزن تاعها 10 غرام، parce que كاين بزاف مشاهدات يتابعوني يعني في الاحصائيات تاع القناة يتابعوني من الدول العربية، donc هما الخماره ولا الخميره الحلويات يعني paquet تاعهم ماشي كيما حنا. وانا جبت un autre bol اللي راح نقسم هذاك الخليط، كنت درت فيه هنا زوج ملاعق كبيرة تاع الكاكاو، ندير يعني نص كمية تاع الخليط ونعاود نكملوه هكذا بالفرينه. هنا الفرينة نديرها غير بشوية هكذا البنات باش ما ينشفليش بزاف بزاف. هي الخليط تاع الكاكاو لازم يكون شوية ثقيل على الخليط تاع ال vanille. هذاك شفتوا القوام تاعو كيفاش جاني. وهنا هذاك الكاس كيف كيف يعني نكمل تدريجيا هذاك الخليط تاع ال vanille. هاي ليك خدالي الكاس الثاني كامل كما شفتوا. يعني هاد المقادير هادو داولي زوج كيسان تاع الفرينة. يعني فرينه ديروا بالتدريج البنات، ديروا كاس الاول والثاني ديروه بالتدريج. هنا جبت هاد le moule تاع الزجاج اللي كنت دهنته من قبل بالمارغرين ودرت له الفرينة. صراحة البنات هاد ال moule هذا يرفد لي 4 parce que راه كبيرة، 4 بيضات، donc mais انا درت 3. mais راح تشوفوا يعني يخرج لكم طالع ما شاء الله مع الاخر. تبعوا بك المقادير يا البنات. هاي اللي كنت نبدا نحط يعني جزء بجزء كيما شفتوا هكذا باش يجيني marbré من الداخل. درت مع الاول غير ال vanille، ومن بعد فوق درت شوكولا، يعني ديروا طبقه بطبقه. ومع الاخر يعني نغلقوا بالخليط تاع ال vanille كيما بديت يعني من الاول. وانا جبت هذا العود تاع الشواء ولا ومشيته هكذا ودخلته للفرن على 160 درجه، شد لي هكذا واحد 45 50 دقيقة. كي حمار ليها وليك البنات خرجتو راه سخون تعرفوا. من بعد قلبتو. هاد ال moule هذا شريته يعني من مشتريات رمضان يا البنات، كنت جبت زوج، واحد صغير وواحد كبير. صراحة البنات بزاف pratiques هاد les moules هادو، تلقاوهم حتى في المملحات، روعه يا البنات. هنا تاني درت له شوية تاع معجون من الفوق ورشيته بشوية تاع noix de coco. شوفوه من الداخل صراحة طري طري روعه البنات، ريحته تهبل هكذا البنات. كنت درت معاه لاتاي العشية مع العصر، يعني نهار كامل انا في كوزينه، قلت ما نرقدش لهاد la grippe هكذا باش ما نطيحش فراش. هذا هو كان فيديو تاعي البنات اليوم، روتين ديال نهار الجمعة كيفاش جوزتو يعني واش درت لهم وصفات هكذا باش تدو افكار حبيباتي. نتمنى عجبتكم اقتراح ديالي اليوم وديتو فايده هكذا. على بالي بزاف منا نحيرو واش نديرو واش نطيبو كلش. المهم ان شاء الله عجبكم البنات. لاول مرة يشوف القناة فضلا وليس امرا، اذا عجبتكم bien sûr ما عليكم غير تشتركوا وتفعلوا زر الجرس هكذا باش يلحقكم كل جديد، وخلوا لي un bon commentaire. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. سلام.